السلام عليكم. ها يا حلوين، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا دايما في احسن صحة وفي احسن حال. معاكم اميرة من قناة ميرا شو. ده اول فيديو ليا معاكم على اليوتيوب، وان شاء الله مش هيبقى اخر فيديو، وهنزل لكم فيديوهات على طول باذن الله. ويا رب محتوى يعجبكم واكون خفيفة على قلبكم يا رب. هعرفكم بنفسي الاول. انا اسمي اميرة، عندي 23 سنة، متجوزة بقالي 3 سنين ونص. معايا توأم ولد وبنت. ربنا يا رب يحفظهم ويحفظ أولادنا جميعا ويرزق كل مشتاق يا رب بإذن الله. عايزاكم بقى تعملوا لي سبسكرايب وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل فيديو أنا بنزله. تكتبوا لي كومنت حلو زيكم تشجعوني فيه وتقولوا لي ايه رأيكم في الفيديو. تعملوا لايك للفيديو لو عجبكم. انا حبيت ان انا افرجكم على الشقه قبل وبعد، يعني انا حبيت ان انا اختصر لكم وافرجكم عليها قبل وبعد على طول، يعني افرجكم قبل وبعد كده افرجكم بعد. بصوا، انا عاده مش بوصل الشقه طبعا للمرحله دي خالص، بس دي عشان كانت ترويقه الشتا يعني وكده. فكنت بغسل السجاد وغسل الستاير وكل الكلام ده. فانا بغسل السجاد انا بايدي، يعني مش بوديه مغسله او كده. وكنت غاسله الستاير طبعا. الستاير انا الفيديو ده مصوره لكم الساعه 6 الصبح. الستاير انا كنت غسلاها قبلها بيومين، وفرشتها امبارح بالليل. يعني انا فرشتها امبارح بالليل قبل ما انام، علقتها امبارح بالليل قبل ما انام، وتاني يوم الصبح قلت بقى ايه هروق وافرش على طول معاكم. بصوا، دي قبل طبعا، قلت حبيت انا اوريها لكم عشان تبقوا شايفين. بصوا، انا زي ما قلت لكم مش بوصلها للمرحله دي، بس ده كان غصب عني والله. لان طبعا ترويقه الشتا طبعا كلنا عارفين، انا غسلت الحيطان وغسلت السيراميك وغسلت السجاد والستاير، كل ده انا بعمله لوحدي. طبعا في اطفال وكده، وانتوا عارفين طبعا موضوع مجهد شويه. فعشان كده وصلت معايا للمرحله دي. كان الموضوع صعب شويه بس الحمد لله عدت. بصوا، دي كده كل ده قبل، انا صورت لكم قبل كله. طبعا انا في حاجات جديده اشتريتها وكده هفرجكم عليها طبعا. وهقول لكم الاسعار بتاعتها وهقول لكم اشتريتها منين. تمام. ده هنا المطبخ. كنت طبعا المطبخ انا كنت منضفه المطبخ من جوه وكده، وكنت فرشه المفارش وملمعه الكاسات والكوبايات وملمعه كل حاجه جواه. وفرشت المفارش وكده. وطبعا كنت منضفه التربو وغسلته وفرشت فوقيه مفرش، وغسله غسله يعني السيراميك، وغسله كل حاجه وفرشه المفارش. يعني كان المطبخ المواعين والحاجات دي اللي عايزه تتعمل. وبعد كده حاجات بسيطه يعني. دي هنا اوضه الاطفال. اوضه الاطفال كانت شبه خلصانه، لان انا بحط فيها الفرش اللي انا غسلاه وكده واللي هفرشه بدخله فيها. فطبعا لازم اكنسها وامسحها كويس. وعملت الحيطان بتاعتها وفرشت الستاير وكل حاجه، علشان خاطر لما احط الفرش اللي انا غسلاه وكده ما يتبهدلش. انا طبعا كنستها ومسحتها وعملت الحيطان وعلقت الستاير وكل حاجه، وحطيت فيها الفرش. بس طبعا لما شلت الفرش وفرشت بره وكده، انا شلت السجاده وكنستها ومسحتها تاني. وطبعا عدلت الستاير والكلام ده. بصوا، دي هنا الشقة بعد. الفرش الركنة ده. طبعا انتوا شفتوا الفرش القديم. الفرش القديم ده بتاع جوازي، بس انا بصراحة مش بحبه. يعني انا بحب بحب الالوان الفاتحة، اللي هي بحس الالوان الفاتحة الابيض وكده بينور المكان وبيعمل وسع للمكان، فبصراحة بحبه جدا. القماش ده انا اشتريته، ده قماش كتان. اشتريت المتر ب75 جنيه. مشتريه بقالي كذا شهر بصراحة، بس لسه فرشاه. وده مفرش. ده مفرش أرضية. مفرش أرض كنت مشترياه من العتبة، كنت مشترياه ب500 جنيه. بس هو بصراحة بقاله كذا شهر عندي، يعني ده مش جديد. وهنا اشتريت ده الباسكت. عملت له كسوة وكده، وعملت كسوة بتاعة المناديل. انا لقيت الكوشنز والحاجات دي لقيتهم بصراحة غاليين قوي، فعملتهم انا. جبت قماش وعملتهم انا. دي هنا الرفوف دي انا مشترياها ب295 جنيه. اشتريتهم من درب البرابرة. هما ممكن يكونوا غاليين شوية، بس بصراحة الماتيريال بتاعتهم حلوة جدا. وهنا الشجرة دي بتاعت الورد، كنت مشترية الورد ده برضو من درب البرابرة. التلاتة دول اشتريتهم ب90 جنيه الورد ده. وده هنا الكرسي. المفرش ده اللي على الكرسي ده انا كنت مشتريه للترابيزه. كنت مشتريه هو وفرش النيش، هو المفارش بتاعت النيش. هما الاتنين زي بعض. اشتريتهم علشان يبقوا طقم كده. كنت مشتريه للترابيزه، بس بصراحه ما عجبنيش على الترابيزه، ففضلت ان انا احطه
كده على الكرسي. وده الدبدوب بتاعي، بحبه قوي شكله كيوت كده وجميل. آه بصوا يا جماعة، لو عندكم دباديب والحاجات دي في البيت حطوا فيها دبوس في دماغه، في دماغ الدبدوب او دماغ العروسة او اي حاجة، حطوا دبوس في الدماغ علشان يعني لا قدر الله ما يحصلش حاجة وحشة. دي هنا البرواز ده، البراويز اللي هما التلاتة دول انا كنت مشتريهم ساعة الجواز بتاعي. البرواز ده انا لسه مشترياه جديد، ده اشتريته ب35 جنيه من درب البرابرة. آه وهنا بقى الدبدوب بوريلكوا تاني. هنا النيش، المفارش بتاعة النيش دي انا اشتريت طقم المفارش دول برضو لسه مشتريهم جداد. طقم المفارش دول اشتريته ب120 جنيه الطقم، واشتريت مفرش ترابيزة برضو ب120. بتوع دول 12 مفرش بتوع النيش ب120، ومفرش ترابيزة ب120، يعني الاتنين ب140، هما الاتنين زي بعض واحد. هنا بوريكوا النيش، قولولي ايه رأيكم فيه. هو انا بصراحة الرصة دي يعني لسه رصاها، بس مش عارفة، حاسة ان هي مش عاجباني، فقولولي كده ايه رأيكم فيها. ولو حابين ان انا اغيرها لكم نغيرها مع بعض. ده بابايا، الله يرحمه يا رب، ربنا يرحمه ويرحم كل امواتنا يا رب، اللهم امين، كل موتانا يا رب. ده هنا النيش، انا زي ما قلت لكم انا بوريلكم الرصه وكده. قولوا لي لو الرصه ايه رايكم في الرصه، ولو مش حلوه قولوا لي اغيرها ونرص مع بعض، يعني اصور ونرص مع بعض. انا بصوا، انا النيش والله عندي حاجات كتيره قوي في النيش، بس انا بصراحه حبيت ان انا اخليه رقيق كده وسيمبل، فشلت حاجات كتيره قوي في النيش، يعني في حاجات كتيره قوي حطها في المطبخ، وفي حاجات كتيره قوي شايلاها تحت السرير. انا فضلت ان انا احط الصيني وطقم الشاي، معلش بقى هو عدى، وطقم الشاي وكم طقم كاسات والحاجات دي. ده هنا ده الرانر ده انا مشترياه من درب البرابرة بردك، الفرو ده اشتريته ب160 جنيه من درب البرابرة. حبيت ان انا احطه شكل كده على الركنة بالمنظر ده، يعني قلت اعملهم طقم كده هو والمفرش السجادة والدبدوب والحاجات دي. طبعا جايبه واحده ورد كده نفس اللون بردك، حبيت ان انا بحب اللون البينك ده قوي يا جماعه بجد. فبصراحه فضلت ان انا احطه كده علشان تبقى راحه نفسيه ليا. دي هنا كده احنا خلصنا الصاله. طبعا انا قلت لكم على اسعار الحاجه اللي انا اشتريتها الجديده. هنيجي هنا في اوضه النوم. اوضه النوم اهي. ده طبعا السجاد لسه غسلاه وكده زي ما قلت لكم وفرشته. ودي هنا مفارش التسريحة دي برضك لسه مشترياها برضك من دار بالبرابرة. مشترية الطقم ب160 جنيه مفارش تسريحة. انا مشترية طقمين لان الطقمين اللي عندي اوضة النوم التسريحة بياخد لها طقمين. علشان عندي التسريحة فيها 2 كومود، والحتة اللي فوق دي و2 كومود لوحديهم، واللي هو العسكري ده، فبشتري لها طقمين تسريحة مش طقم واحد. ودي هنا الستاير. بصوا الستاير دي برضو كان لسه عاملاها جديدة، مش عاملاها بقالها كتير، يعني عاملاها بقالها كام شهر كده. بصوا انا حبيت ان انا اعملها، حطيت فيها الفرنشة دي، حبيت ان انا اعملها واحدة سادة وواحدة فيها فرنشة، محبيتش ان انا اعملها الاتنين فرنشة او كده، هتبقى كتيرة كده واوفر، فحبيت ان انا اعملها كده، حسيت ان هي كده سيمبل يعني وشكلها احلى. وده هنا الكوشنز ده، انا زي ما قلت لكم انا اشتريت متر قماش فرو، واشتريت متر قماش ترتر، وعملتهم انا بنفسي، يعني خليت ماما تعملهم لي، ربنا يخليها لي يا رب، عملتهم لي وكده، فلقيتهم بصراحة بره غاليين قوي، فحبيت ان انا جبت وعملتهم انا، خليت ماما تعملهم لي. ودي هنا الملاية بالكوفرتة بتاعتها، ده شكل جديد، انا صورت لكم السرير عشان تشوفوا يعني اشكال جديدة تعملوها، تغيروا المود السرير وكده. وده سرير البيبي. ده بصوا انا بحط الملاية بتاعت سرير البيبي نفس لون الملاية بتاعت السرير بتاعنا، علشان يبقوا الاتنين لون واحد وكده، وبصراحة بيريحوني نفسيا يعني. وده هنا طقم الباسكت ده، هو عدى معلش سوري. الطقم ده انا مشترياه ب35 جنيه برضك من عتبة. اشتريته ب35 جنيه، بتاعة مناديل والباسكت. تمام. وده هنا طقم، ده هنا الستاير اللي هي التانية اللي على الشباك.
عملتها برضك، عملت واحدة كده وواحدة كده، يا رب تعجبكم. عملتها برضك شكل كده، يعني حبيت ان انا اعمل فيها شكل جديد كده، فعملت واحدة فيونكة كده والتانية سيبتها كده. شكلها يعني انا حبيت اوريكم الشكل كده، يا رب الشكل يعجبكم باذن الله. ودي هنا التسريحة عندي. انا في حاجات كتيرة طبعا شايلاها من على التسريحة. آه، حاطة حاجات بسيطة كده تعمل شكل، وفي نفس الوقت انا مش بحب الشكل الاوفر. وده هنا ده عقد نور، ده اللي هو بالمشابك ده مشتريها برضك من درب البرابرة، مشتريها ب45 جنيه. ده حاطاه كده يبقى عامل شكل بصراحة حلو قوي، ولد كده بسيط شكله شيك. وحاطه معلقة فيه طبعا صورنا يعني وكده. اهي التسريحة زي ما قلت لكم انا حاطه فيها حاجات بسيطة كده سيمبل علشان ما تبقاش اوفر، والحاجات التانية شايلاها في الدرج في الادراج يعني وكده. وده شكل الصالة من بره. والقماش بقى اللي اشتريته بتاع الفرو، عملت بقى بيه 6 كوشنز فرو، وعملت بيه ماما عملت لي بيه بتاعة المناديل، وعملت لي بيه الباسكت. عملت لي يعني كسوة للباسكت وكده عشان يبقى كلهم ايه زي بعض كده، يبقى كلهم زي بعض يعني، يبقوا واحد ما يبقاش فيه اختلاف ما بينهم، مش ما يبقاش كذا لون. وده هنا المطبخ. بصوا هو لون المطبخ ممكن يكون اوفر شوية، عشان هو لونه احمر وكده. بس يا رب يعجبكم يعني باذن الله. انا حبيت ان انا ابقى انا جايبه كل حاجه نفس اللون، لان انا بصراحه مش بحب 100 حاجه 100 لون كده في المطبخ. انا حابه ان انا اعمل كذا لون كده، يعني حابه ان انا حاولت ان انا انسق على قد ما اقدر الالوان كلها تبقى نفس لون المطبخ. ده هنا الشيف ده انا بقول عليه عمو شربيني. وحاطه بتاعه التوابل، وطقم مجات، والطقم اللي هو السيليكون ده بتاع طقم التوزيع، الكاتل ده براون يا بنات. الكاتل ده حلو جدا جدا جدا، هو غالي شوية بس بصراحة تحفة. وده هنا البوتاجاز. بصوا البوتاجاز انا كنت غسلاه والله، كنت مخلياه بيبرق يعني، كنت مخلياه بينور في الضلمة فعلا، بس للأسف انا عملت عليه اكل فاتوسخ شوية. كنت عملت عليه اكل يعني قبل ما اصور وكده، فاتوسخ شوية، فمعلش بقى. وهنا التربو، وحاطة الباسكت جنبه، وحاطة هنا عاملة مسمار يعني، وحاطة عليه المقلاية، وحاطة الفوطة دي. وهنا حاطة على الرفوف من فوق يعني طقم السكرية وكده والخلاط. وهنا حاطة هنا القلاية وطقم توزيع، وحاطة ال3 علب دول يعني شكل كده بحط فيهم نسكافيه، الحاجات الحلويات دي الحاجات المسكرة دي اللي احنا بنشربها يعني وكده، المشروبات يعني. وده هنا مفرش الغسالة، ده كنت عاملاه في ساعة الجواز بتاعي، يعني الست اللي عملت لي الستاير عملتهولي. ده انا جايبه واحد 3D مشتريه برضك من درب البرابرة وكده من العتبة، غيرته، كنت فرشاه بقالي شويه فغيرته وفرشت ده. والصفايه دي برضك انا كنت مشتريها من العتبة برضو. دي كنت مشترياها ب250 جنيه الصفايه دي، بس ماما اللي جابتها لي بصراحه. يعني انا كانت ماما جايبه لي واحده في الجهاز، كانت جايبها لي لونها بامبا وكده، فكنت قبل بقى ما اعمل ما اختار لون المطبخ وكده، فجابتها لي لونها بامبا، فبصراحة ما عجبتنيش، فاديتها لماما، وماما جابت لي دي اللي هي الحمرا دي عشان تليق مع المطبخ. ودي هنا كده أوضة الأطفال. فرشت هنا ملاية الأطفال دي، وفرشت اللحاف بتاعها. وهنا حاطة برواز ده فوق السرير يعمل شكل كده. وهنا حاطة السبت بتاع الغسيل، وحاطة المكنسة، وحاطه هنا عايزه اوريكم بس حاجه. البتاعه دي يا بنات اللي هو البوف ده، انا بصراحه نسيت اسمه، يعني مش فاكره اسمه بالظبط. اسمه تقريبا بانكيه حاجه زي كده، انا نسيت اسمه والله. بصوا انا ده عاملاه واحد يعني عاملهولي، بصراحه حلو جدا يا بنات. وبصوا هو شايل لي بصراحه يعني، هو من بره كده شكله جميل وبوف وبيتقعد عليه، ومن جوه بقى عاملاه خزانه من جوه، بصراحه لمم لي حاجات كتيره قوي، يعني لمم لي المفارش بتاعه الشقه كلها، فبصراحه نافعني جدا.
وهنا حاطه برواز، عامله حاطه برواز تاني برضو، انا جايبه الاتنين براويز زي بعض، حاطه واحد فوق السرير وحاطه واحد هنا على العمود اهو. وهنا ده شكل الستاير عملتهم برضو، حبيت ان انا اعملهم في يونكة كده. وده هنا الدولاب، وجنبيه حاطه الكومود ده بتاع الخزين. وهنا حاطه الكومود بتاع اوضه الاطفال، وحاطه جنبيه المروحه لاني دخلتها طبعا عشان ما بقيناش نستعملها دلوقتي الجو برد. وهنا السجاده بتاعت اوضه الاطفال شاج. بصوا يا بنات، الشاج بالذات عشان محدش يضحك عليكم فيه، الشاج فيه اصلي وفيه مش اصلي، في اصلي وفي تقليد. انا سجاد الجواز بتاعي كله شاج، بس اتضحك عليا فيه، يعني دي الوحيده اللي طلعت اصليه بصراحه، الباقي كله اتضحك عليا فيه ومش اصلي خالص. اللي في اوضه الاطفال دي بصراحه حلوه جدا. ابصوا ده هنا الشكل بقى النهائي في الصاله. قولوا لي ايه رايكم؟ يا رب يا رب الفيديو يعجبكم باذن الله. بتمنى ان الفيديو يعجبكم. عايزاكم تكتبوا لي في الكومنتات ايه رايكم في الفيديو، ويا رب الفيديو يعجبكم باذن الله، يكون خفيف على قلبكم. مع السلامه.